مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله زينين، ان شاء الله بصحة وسلامة. مثل ما تشوفون، اليوم راح اسوي وياكم لحم بعجين. عندي كمية من اللحم، خليت عليهم حبة طماطم، حبة بصل، وحبة فلفل اخضر واصفر واحمر، وحبة من الليمون قطعتها قطع صغيرة، و3 الى 4 فصوص ثوم قطعتهم قطع صغيرة. خليت دبس الرمان بهذا الشكل مثل ما تشوفون وياي. خليت هنا هم شوية شطة، كميات اللي انتم تحبوها. خليت هنا معجون الفلفل الحلو، خليت خاشوقتين الى 3 من الزيت، خليت رشة من الملح، وخليت بابريكا لان احنا ما خلينا معجون الطماطم. اذا تحبون خلوا انتم اي شي تحبون تخلونه من بهارات، من معجون، انتم هذا الشي راجع لكم. انا بهذا الشكل سويتها. خليت خبز الصاج بهذا الشكل، راح امدهم على خبز الصاج واخلي الجبن واخليهم بالفرن الى ان تستوي ويانا ونقدمها بألف عافية. حبايب قلبي، لا تنسوني باللايك والتعليق والاشتراك، ودمتم في امان الله.